حيره اختي وما عرفتي شنو تلبسي في هذا رمضان، اجي معايا نعاونك. كما كنعرفوا، هذا العام رمضان غادي يكون في مارس، وفي هاد la période كيكون الجو شوية بارد في المغرب. داكشي علاش خاصنا شي حاجة تكون دافيه وفي نفس الوقت تكون خفيفه، ما تكونش ثقيلة بزاف. ال demi cachemire l'européenne كيبقى احسن اختيار. درتي commentaire و partage، توصيل فابور على حسابي. لالا، شوفي معايا لالا، l'européenne، la marque ستيني، demi cachemire، العبار ديالها 2.5 متر على متر ونص. بغيتي العبار ديال 3 متر موجود. غندوز لكم اللوان بالزربه، اللي بغات تشوف اللوانات تواصل معايا. كاين هذا bleu roi، هذا gris noir chiné، وهذا الخضر هذا. كنعطيك اختي ال garantie، ما كاينش التحباب، ما تنساي شي حاجة سميتها التحباب. وبالوانات جداد، ما كاينينش اختي في شي مليفه اخرى. شوفي لي الوانات كيفاش دايرين. كاين هذا ال vert bleu noir، وهذا. غندوز لكم الوانات بالزربه، اللي بغات تصاور تواصل معايا في الواتساب، ان شاء الله راه نصور لها الوانات مصورين واضحين مزيان. هذه راه ما كتكملش اختي، وفيها واحد اللمعة خفيفه. شوفي معايا الوانات كيفاش دايرين: ال blanc cassé، bleu pétrole، bleu ciel. كنتمنى يكونوا اللوانات بانوا مزيان. شوفي معايا، دخلت معنا 27 لون، حتى الرجال عندهم الوان ديالهم هنا. شوفي لي هذا ال marron هذا كيفاش داير. هاكا لالا، كاين ال blanc cassé، هذا ال vert pétrole، كنتمنى يكون بان في الفيديو مزيان. هذا ال bleu jean. واللي بغات تجي عندنا، حنا كاينين في كازا، الحي الحسني، شارع سيدي عبد الرحمن، حدا كيابي. هذا ال mauve، bleu nuit، وهذا ال saumon هذا. شوفي لي اللوينات كيفاش دايرين. العبار ديالها 2.5 متر على متر ونص. بغيتي تاخدي العبار ديال رجال 3 متر راه موجود. ومرحبا والف مرحبا. هادو هما اللوانات اللي بقاو معانا. كاين l'orange، vieux rose، هذا gris noir chiné، وهاد ال grenat. وبالصحه والراحه.